السلام عليكم، معكم ديلاو جيمر. اليوم جيت ندير ال giveaway تاع ماينكرافت اللي قلت لكم عليه في la vidéo اللي فاتت. راح نمد 5 تاع les comptes premium ماينكرافت. باش ما نطولوش غادي نقول لكم الشروط تاع المشاركة في هذه المسابقة. باش تشارك لازم لك تكون داير abonné في هاد la chaîne، والحاجة الزوجة دير j'aime في هاد la vidéo، والحاجة الثالثة تاني لازم لك دير commentaire تكتب فيه D وتزيدها اسمك من بعدها. وهادو 5 اللي غادي يربحو غادي نرسل لهم les comptes تاعهم في ال privé. واهم حاجة هي اذا كان عندك compte تاع ماينكرافت ما تشاركش في هاد المسابقة، لانه هاد المسابقة خاصة فقط بالناس اللي تلعب ماينكرافت craqué. راح نقعد 2 jours عاد باه ندير ال tirage من هاد la vidéo ونجبد les commentaires. اللي commenté بعد هادو 2 ايام ما يشاركش في المسابقة.